سلام زخبركمن فتواتن بيسبناس channel كمي تخونو اب مقاله اب كلته بوتاتات درون دبداب كم زتخايدم تفليطلو بركت زبلو سبيلات كم زتوقعو قسلنياتات كم زلوون كالي زبصحنا حبريتا ايو اب لعلي اصوار ناي تي اف مالتون ناي حوحات سراويت اب تباهيلو زصواع زلو مكلخاله سراويت تግራይ حيال زبحال مغداتي كم زبصحم تفليطلو امباركس كبراتن فتواتن تخاتلتنا نايزيوم بزرزر حيزنالكم قريبنا لنا لو عنتي اب كتما مقاله كلته دبدبات درون تخايدوم اللهم اتي حدا اب كبابي سراويت انتخون سراوات انتخون اتي كالي دما اب كبابي دعرو داماريام عدشم دحن كبابي مخانون تفليطيوم بزي دبدابزي بركت زبلو سبعت كم زتغودون تفليطلهم جنسيداوي اغازازا ابي محمد لومي علت 14 حسا 2018 عام تمرات ساعه 5 اب كتما مقاله كبابي دعرو امنبر اباي تدرون كم زدبدبم تفليطلهم بفنطاره اتي دبداب درون اديتات اب سفروم يصاوت زنبر هصاونتن توقيعهم هوسبيتال كم زاتيون تفليطيوم اب منبري ابايتيون اب كبيدن قليلن حدغا كم زبصحان تلفزيون تግራይ بوغنو زصبصبن تخون بركت زبلو حكمنا زاتو بيتسب كم زلون تفليطيوم تري واللهم تاير وقعته ابزي ادبدبات غدغار تري واللهم ابز خباب منبر غزاوتي يزله كبرات تخاتلتنا خبابي ونت اب ناي سيفيل منبريا تغدغار تري واللهم يخم اغاطامن بتعم محزن ايو اب ناي سيفيل منبر غزا ادربيانا اغاطامي انا حببون سلازرا شغوري اسلنا هبتتينم حسري واللهم ابز غزا ابز غدغار تري واللهم تغزاوت كل عاني ايو تري واللهم سوروارات ني تغزاوت تسفر بملو تري واللهم اب سيفيل غزا يا دربيا اب سيفيل منبري منبري يا دربيا تخاتلتنا تري واللهم زيايا ابزي دربيا زلا زانايلو معنت جينوسايدر سرعت بصقنا اوزي دربيا الله انا هم سلازا شغرونا ايو خبرات تملكتنا بتوسخون اب لعلي ناي اصوار سراويت تግራይ كبيد زبحال حدغا كم زبصحم تفليطلهم بسنكي اتي دبداب اب چوتا زنبرو نايت سفر قلعو غدات زبصحم تخون اب عيدر ريفرال هوسبيتال اتيوم كم زركبون اب قدمه رديت حكمنا زلو سمويا كم زغلصوون منم زيفلطو هصاونتي نايزي اسكحكحي غدات سلبا كوينوم نحتاتهم اوياتن سقاين مرأي لبخا زدمي حزن يسمعك كبلو مغلاصمون تفليطيوم بركت زبله سراويت اصوار كم زتوقعون تفليطلهم بفلاي دما اتي بطعمي زحزن اب لعلوت امرارحه سراويت تግራይ تكسيتو زلو حقيقي زخنه عرررادما بركت زبله سبن حزنو لي يركب معناتون اب تግራይ علنا ايو زبحال اصوارات كنطقمنا يبلو اجندا يسرحلو ابزلو سراويت تግራይ اتي صردرندا نابي اتو تبايلو كقطع زخاللو بركت زبله حزب كتما مقلون حزب تግራይን تقطعلو معلتو كوينلهم مالتون فكاري جوجل حوحات نعدي يطفلهم تግራይ ناي درون جتن بيت فنو غيرو ما يركبهم ريقا كاميرا استغطملن درونات اب اير تግራይ ن 14 ساعات بنصانتنا زورا نخل منقسقاسات بمسلنا عرص يركبام اتي جوجل دما صر درون زيبلوم علنا نابلو بجهران بفقران حزب يتاللو مهلاوميو اتي زحزنكم اتن درونات كلير تارجت بتنقق انوقع ابزر كبالو وان اتي مس تكنولوجي حلفيا زخونه ناي فتلصين جوجله جنا بجنا بعند حقم بزيبلو فخرا يحسدوا لهم اب شررينا مروا اندرتا كلتاو العلون مقالن اب زتفصمو ناي درون دبدبات دغفتي اتي دحر جوجلم زدردرو زلو مخنياتاتك انت ايوم زبل اتا زدبدبت درون ناي تشاينا سرح زله زخونت مس تشاينا زلنا ناي نوح وان دبلوماسياوي زمدنا كيبالاشون نايلنا كنوقعم ايددنا نزبل مخنيات كم زقربون تفليطلهم بتوسخون اب قدماي زوريا دبداب بصرو درون تግራይ فريحه زهادمت درون اب كلاي زوريا تمليسم دبدبالا كبلون تزاري بميوم صهر درون تግራይ كسب حزي اب سرح زيو على اتي استراتيجيك ناي صمدو متقعتي غنا سلازي تجمره يزبلن صر درون زي تكوس زلو اتي حبراوي كوميتي صمدوم جوينت كوماند وسانه سلازي حلفه حزيا انت جميرنايو اتي وقططو سلازي يبليو كبل بركه زبلو مخنياتات يقرب مهلاومن تفليطلهم
እቲ ኣብ ከባቢ ሰራዋት ዝተገበረ ደብዳብ ድሮን እውን ኣብ ልዕሊ ክልተ ታንክታት ዘነጻጸረ ምንባሩ ተፈሊጡ እዩ። እተን ታንክታት ተወቂዐን ካብ ጥቕሚ ወጻኢ ከም ዝኾናን ኣብታ ታንክታት ዝነበሩ ሰባት እውን ማለት እውን እቶም ሰራዊት ኣካለ ጉዱህ ከም ዝኾኑ ተፈሊጡሎም። በዚ ምክንያት ድማ ዓይደር ሆስፒታል ብርክት ዝበለ ሕቁዓት እናስተናገደት እያ ትርከብ። ካብዚ ብምብጋስ እውን እቲ ኣብ ከባቢ ኣባይቲ መንበሪ ገዛ ዝተወቀዐ ደብዳብ ድሮን እንታይ ይመስል ንዝብል ድማ ብኸፊል ከም ዘቢልኝ ሕፅር ዝበለት ቪድዮላ ናባኹም ከብለልኩም እየ። በአርከስ ኮብራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ዚ ቻናል ሎም ይሐዝኩልኩም ዛዕባታት እዞም ክትሰምዑም ጸናዕኹም ይመስል ነይሮም ክሳብ መወዳእታ ሓቢርኩም ስለ ጸናዕኹም እንዳመስገንኩ ቅድሚ ምውጻኹም ግን እዚ ቻናል ንኸዓቢኝ እዚ ቪድዮ ድማ ናብ ኻልኦት ንኽበጽሕ ላይክ ሼር ኮመንት ብዓቢ ድማ ሳብስክራይብ ከይገበርኩም ከይትወጽኢኹም